فهمتي، حتى ما لقيتيش كيفاش discuter، غتعصر، غتضرب la tente ديالك تما وتعصر. ديروا abonner. ça va، كلشي à l'aise، كلشي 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 à l'aise، الحاج والحاجه، كلشي مزيان. المهم نتمنى كلشي يكون مزيان. الخوت، مرحبا بكم معايا في حلقة جديدة في pause café. اليوم ما عندناش vlog، اليوم pause café، حيت جاوني بزاف د الاسئله. المهم ديما كيجوني اسئلة بزاف في انستغرام على كيفاش جيتي لروسيا، كيفاش جيتي هنا لموسكو، كيفاش عايش وفين عايش، واش موسكو كيفاش قدرتي تجي، واش هنا كاينه القرايه، كيفاش نجي نقدر نقرا في موسكو، ما نمشيش نقرا في شي مدينة اخرى بعيدة على زعما في روسيا ولكن بعيدة على موسكو. المهم اليوم غادي نجاوبوا على ال plan ديال فنلندا وروسيا، الطريق، داك الطريق اللي قال لك الحقه محلولة وكذا وهادي. المهم خليكم مع هذا الفيديو هذا اولا. المهم كما شفتوا معايا الخوت في هذا الفيديو، انا البارح كنت غادي مسركل في انستغرام غادي عادي. المهم déjà بنادم كيسولني بزاف واش ديك الطريق بصح محلوله، واش بنادم كيسافر من زعما من كيمشي من روسيا زعما من كي زعما كيجي هنايا لروسيا وكيمشي من روسيا لفنلندا، واش كيمشيو من موسكو ولا منين كيمشيو. انا اللي عارف الخوت، déjà عندي واحد العشير ديالي داز، ولكن داز دابا هادي مده شي شهرين دابا باش داز. المهم غادي نبداو بال plan ديالها. مي انا عارف بنادم كيمشي، بنادم كيجي هنا روسيا وكيمشي لسان بيترسبرغ، كيمشي من سان بيترسبرغ حيت قريبه ليها، اما موسكو راه بعيدة عليها. هادي اولا. ثاني حاجة الخوت، داك الطريق انا على ما عرفت دابا، حيت البارح ملي شفت داك الفيديو مشيت شيكيت بزاف د اللعيبات، راه كلشي كيقول لك الطريق مسدودة، سدات، بمعنى دابا واخا غتمشي، واخا سمعت نقولوا جيتي انت هنايا ومشيتي مثلا لسان بيترسبرغ وشديتي المركوب باش تمشي، وصلتي لذاك البلاصة والعسكر ديال الروس قالوا لك سير، فهمتي، قالوا لك سير. واخا انا راه شفت في الفيديو راه العسكر ديال الروس هما اللي كيرجعوا بنادم. المهم قالوا لك سير، راه غتمشي للجهة ديال فنلندا غادي ما غاديش يخليوك تدخل، فهمتوا الخوت. بمعنى انا عشيري داز، ماشي ما داش، ولكن داز هادي قبل شهرين دابا، وكان هو دارها plan ناضي. كيفاش داز؟ داز في ال plan الخوت ديال باللي كيفاش نقول لكم، كان باقي ما بداش البرد، فهمتي، غير الشهر اللي فات راه كان باقي ما بداش البرد ديال بصح، كان ديما كتكون 5 3 -1 -0 كذا. دابا راه العادي راه -5، عرفتي -5 باش الا خرجتي غير -5. غنوريكم هذا الفيديو هذا بعدا ضربوا عليه ديال في الصباح صورته. شتي شحال ديال الثلج الخوت، وعرفتي الثلج ملي كيكون ديروا abonner. تكون تقريبا غير -5، عرفتي غير -5، غير -5، ويضرب فيك داك تيكون تيصب الثلج ويضرب فيك داك البرد. واش عرفتي الخوت الى احساس غادي تحس هادشي هذا راه تنقول لك انا في موسكو، راه في العاصمة، فهمتي. عرفتي راه كتمنى راه بعض المرات كتوقف كتطيب ظهرك كتجنبو، انت راه عاد لابس جوج تريك، جا لابس زعما جوج سراول، لابس سبرديله ولابس ما عرفت شحال من تقشيره وضارب طاقية ولا مثلا داير القب وساد القب وشحال من لعيبة. هادشي هذا راه كامل غير -5. ما نقولش لك راه دابا هادي يومين هادي راه كانت ناقص، نقولوا كانت -17، -18، -20. المهم كتحس بها -17، نقولوا كتحس بها بناقص 17. عرفتي شنو هي -17 الخو؟ عرفتي شنو هي -17؟ راه كتخرج من الدار سخون، راه الشوفاج واللعيبات، كتخرجي من حدا الدار، كتخرج من حدا الدار كتقيس حوايجك بحال هكا كتلقاهم بردوا، بحال راه كنتي دايرهم في بحال كنتي دايرهم ناشرهم في السطح اللي كامل ولا كيطيح عليهم، كيبداو يبانوا لك بحال فاسقين، تبدا تقيس فيهم كيبدا يقول لك، تبدا تقيس في الجين ديالك كيدير لك فايز، راه عاد دار جوج سراول ولا 3. المهم جوج سراول اللي كنضرب ديما. بمعنى الخوت ال plan ديال فنلندا الخوت راه غتغامر براسك ديال بصح. علاش؟ حيت راه البرد صعب، عرفتي شحال البرد البرد البرد، وتخيل معايا تما الغابة وبنادم كيعطيو بشكليطه. ها انت شوف هذا الفيديو هذا الخوت. كما شوف هذا الفيديو هذا الخوت كيعطيو بشكليطه، تقول لي سير، وانت كي غدير شي بشكليطه اصاحبي في الثلج، عرفتي الثلج اصاحبي، الثلج والغابه وانت غتمشي بشكليطه، وانت هو غراندايزر، انت هو موسيلي ما عرفت شكون، انت هو شي واحد اصاحبي. تخيل معايا بنادم اصاحبي يفكر شوية بدماغه، فهمتي. و déjà دابا راه عمرها راه بنادم راه ملي سمعت هاد اللعيبة ديال الطريق راه كلشي راه دابا بنادم غتلقى تما الغرق، بنادم كيمشيو وكيردوا، الغرق بنادم كيمشيو وكيردوا، يعني بنادم يخدم دماغه باش يوصل التهلوكه، فهمتي. بنادم يفكر شوية بعقلو، حيت راه الثلج اصاحبي والبرد وكيعطوك ما بشكل عيطو. تخيل مثلا تضرب داك الطريق حتى الحدود ديال تدخل زعما لبلاصه فنلندا ويقول لك العسكر رجع، ولا يشدوك ويردوك للمغرب، فهمتي. صدق لا هنا لا هنا، يعني ما يفكر. وانا عشيري راه كان قال لي هما داروا مع بنادم، يعني فهمتي، داروا مع بنادم اللي جا عندهم، هما ضربوا غير شوية. يضربوا غير شوية من زعما الحدود الروسي، يضربوا غير شويه، وبنادم جا عندهم هزهم في الطوموبيل وداهم. داكشي باش دخلوا، فهمتي؟ وهادشي قبل شهرين. اما دابا راه داكشي تلقى بكا، تلقى ديك انت كما تشوف الفيديو الخضره، بنادم راه شحال ردوا، فهمتي؟ وشحال بنادم عاد كيجي. يعني صاحبي تيقول لك البلاصة اللعيبة اللي كيتبع العرب غيخليها هرب، فهمتي؟ ماشي العرب en général، كاين البلاصة عامرة ما عرب، تلقى عراقيين، تلقى مثلا سوريين، تلقى افارقه، تلقى مغاربه، توانسه، جزائريين، فهمتي؟ انا بلا ما يفكر شوية في دماغه، كما قلت لكم ال plan ديالو، تسنى حتى الصيف، جيب معاك la tente كدا وصافي، وغتعصر حتى فهمتي، حتى ما لقيتيش كيفاش ديسكتا غتعصر، تضرب la tente ديالك تما وتعصر عليها، تسنى ضربتك حتى تبان لك الطريق سالكه، ولا تلقى بنادم اللي يدوزاك ولا هادي، فهمتي؟ في الصيف كمان بعدا كمان كتقدر بحال ال plan ديال تركيا، فهمتي؟ غتلقى كيفاش دير تعيش، راه ماشي بحال البرد. باش صبر ما تقدرش تبقى 10 دقائق، ما تقدرش تبقى في الزنقه. داكشي ناقص، نقولوا ناقص 15، راه ما تقدرش تبقى 10 دقائق في الزنقه. والله لا بقيتيهم بالله غتبدا تعطي، والله يجعلك ما عرفت شنو تلبس. بمعنى بنادم صاحبي راه غيدير، فهمتي، غير من راسو التهلوكه صاحبي، فهمتي؟ ديروا abonner. وما تخيل معايا تمشي تما وما تلقاش اللي غادي يهزك، ما تلقاش شي بلاصه، راه فهمتي، ما تلقاش شي بلاصة سخونة باش تريح وتبقى كعاصر وكذا، فهمتي؟ بمعنى راه تخيل معايا الطوبيس اللي يجيبو يردوكم فيه مثلا، كاع يقولوا جاو يديروا لك الترحيل، الطوبيس اللي تلقاه بارد، تلقاه فيه الموت البرد، ما عندوش الشوفاج في الطوبيس، فهمتي؟ بما تلقى داك خونا اللي سايق دار، فهمتي، دار شي tournage طاير، هو سخون مع راسو، انت موت امك بالبرد. وعاد تخيل معايا راه شحال مرة كنكون، تخيل معايا الخوت، واحد النهار عندكم واحد القصه، واحد النهار صاحبي راه غير ال train مشى عليا واحد المحطه، وداك المحطة ما فيهاش شوفاج، ما فيهاش داك الداخل، كتحل بال ticket ديالك، كتطلع كتبقى تسنى ال train، ومشى عليا ال train وتسنيت شي تسنيت نص ساعه، نقولوا نص ساعه، نقولوا هكا بحال هكا نص ساعه. عرفتي صاحبي راه وليت راه تكززت اصاحبي. راه عرفتي ملي جات ال train، طلعت لل train، حيدت تقاشر وحيدت كدا وحاط رجلي على ديك البلاصة اللي فيها السخونيه ديال الشوفاج وكدا، وميت بالبرد، ميت صاحبي بالبرد، ودني فهمتي مبقيتش كنحس بيهم، ويديا وهذا داير les gants وكدا، وداير غير نص ساعه. تخيل معايا انت باغي تمشي تعصر من خوت ما يرميش راسو التالوكا، فهمتي؟ ما يفكر شوية بعقلو. وهذا ما كان خوت، نتمنى تكون جاوبتكم على الاسئلة ديالكم والعباد. تنساش like، commentaire، subscribe الا عجبكم ال plan. اللي عنده باقي عنده شي سؤال الخوت يسولني في les commentaires، فهمتي؟ سول اللعيبات كدا هادي وانا غنجاوب. انا ندير، فهمتي، نجمع بزاف اللعيبات الاسئله، نجمع بزاف الاسئلة ونجاوب عليهم في les commentaires، نجاوب عليهم في فيديو، فهمتي الخوت؟ هذا ما كان. الفيديو الجاي غادي يكون vlog و pause café بلا خلاص. راه كيما قلت لكم غندير فيها على بلانات كيفاش تقدر تجي لروسيا ولا لعيبة en général، لعيبة شي ثلاثة البلانات ولا اربعه، هكا اربعة الطرق ولا ثلاثة متسرفسين. وهذا ما كان الخوت، تلقاو في الفيديو الجاي. Peace.